انا طشرك وابقى احلى منك توصل لي، روح العب ويا ناس بقدك واتحدك تنزل جسمك، تخاف وتعرف نزله دفنك، من تسمع صوت تظل تجف مثل اللوط الناكر اصله. واعرف احنا القلم اللي يكتب هجمي بكل ورقة وبكل صفحه، هاي كسره هديه مني عادي مثل بيبسي جرع هارك في المونايج عرضه نايج. اما البنت القحبه بكلماتي انا شقه صدق قالي ما مهتم لك، من تسمع لي تحير فنك وانت تغار من اغني، ما تقدر توصل للفني، ضغطك ينزل من تسمع لي، من تسمع لي تظل تتلبك. عوف الساحة ويلا تزحلق، لا تظل بقروبي تتلزق، لا تظل بقروبي تتلزق، لا تظل بقروبي تتلزق، لا تظل بقروبي تتلزق. بس خليها الفكرة ببالك، عيرم حكمة هي دساتك، ظل عايش بهمك واحلامك تنهار وتحرق باعصابك. عيرب كل سم اللي جابك، لا تندق بيا وبسيادك، انت المجني وانا الحاكم، ما تقدر قدام تلاسن ناسك مثل سلاح الكاتم. ميزة الحلوة البيا مصمم، ارجع عدل كيف انا أدري. يوم عن يوم احنا نتقدم، اطرح واجمع وارجع قسم، تاجر بيكم مثل اسم، من اصغر واحد لاكبركم، مو من طبعي بسرعة استسلم. ما اريد اذكر اسامي، اسحق اي group قدامي، عد اسلوب الفن جرامي، ما تلحق تظل بس تسحق، قصهم حلقك اريدك تنشب. انا الحكم بهذا الملعب ما جامد، بس صدق تتعب، كل ساعة مسبب لك مخلب، شكلك يقر حالك يتعب، كلك داير تنزل تصعد، حضر جيشك يلا استعد، احنا السلطة تبقى تنفذ احكام القانون الاسود. هاي الساحة النبضه تشد، مالك اي مهرب ومنفذ. وبالنهاية والله لا خليك تشلع شتايجر يا ابن القحبه، لك انت وجروبك تتعب يوم ما اخليكم محفظة بجيب. يلا جور. w-394.com. ها. بام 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 بام. كم وكم مرة ارجع اكتب سم بدم بكلامي اسبب هم وغم بحياتهم، صرنا HP فوق على رؤوسهم كتبنا. كم وكم مرة ارجع اكتب سم بدم بكلامي اسبب هم وغم بحياتهم، صرنا HP فوق على رؤوسهم كتبنا. وقتي من ذهب كان لكني لازم اصرفه، واتكلم بي عن قصة طفل نسى عمه، اخذ دكتوراه بالكذب بالجامعة البريطانية. طول ما تعدى طول اي قسم من اقسام السبعة، راسه موسوعة جينيس للارقام القياسية. اذا تشوفه بالصورة تحسه طفل باول طلعة، متحمل ضدي هالمرة يا رجل شو اللي صار؟ هذه هي دساتك تحكي بيها ليل نهار، واخذت لك 5 شهور غبل عني لترد. دساتك كلها يا نثيا من تحت نعالي تنمد، تحكي لي بالكلمات وكلماتك كلها تنعاد. وين انجازاتك يا معفن؟ هل هي في براد؟ هل انت داري لو طالت معايا هاي الحرب؟ هل داري وجهك يتحول دساتي الى درب؟ اتمشى على وجهك مثل ما امشي على دروبك، لا تقول لي كيف وليش امامي ما اشوفك. كم وكم مرة ارجع اكتب سم بدم بكلامي اسبب هم وغم بحياتهم، صرنا HP فوق على رؤوسهم كتبنا. كم وكم مرة ارجع اكتب سم بدم بكلامي اسبب هم وغم بحياتهم، صرنا HP فوق على رؤوسهم كتبنا. في لبنان واقولها للمرة المليون، ما اندم على شي قلته لاني مفهوم. مش انا انت ضجت وانت كنت ما انت قدي، اذا طوجك الكلمة راح اقولها دوم بردي، عرضك سائل.